صباح الخير، أنا جديد هنا، ممكن أشوف آمر المدرسة؟ شو اسم جنابك يا نقيب؟ أنا النقيب موفق، انقلت لهنا من كتيبة الهندسة الثانية. اي نعم، احنا كنا متوقعيك، واعتقد الامر منتظرك. خل اشوف. شكرا سيدي المساعد. الامر بمكتبه، تفضل ادخل. الضابط ادى التحية للامر. الضابط ادى التحية للامر. ادى التحية. أدى التحية. الضابط أدى التحية للآمر. الضابط أدى التحية للآمر. هذا الآمر جديد بهالمدرسة. هذا الآمر جديد بهالمدرسة. الآمر جديد. الآمر جديد. الآمر جديد بهالمدرسة. الآمر جديد بهالمدرسة. آمر المدرسة جديد. آمر المدرسة جديد. هذا الآمر جديد بهالمدرسة. هذا الآمر جديد بهالمدرسة. شو اسم جناب النقيب؟ شو اسم جناب النقيب؟ شو اسم جنابك؟ شو اسمك؟ شو اسمها؟ شو اسمكم؟ شو اسمهم؟ شو اسم جنابك؟ شو اسمك؟ شو اسمها؟ شو اسمكم؟ شو اسمهم؟ شو اسم جناب النقيب؟ شو اسم جناب النقيب؟ النقيب انقل من الكتيبة الثانية. النقيب انقل من الكتيبة الثانية. انقل. انتقل. انقل. انتقل. انقل من الكتيبة الثانية. انقل من الكتيبة الثانية. النقيب انقل من الكتيبة الثانية. النقيب انقل من الكتيبة الثانية. النقيب انقل لهنا. النقيب انقل لهنا. لهنا. لهناك. لهنا. لهناك. انقل لهنا. انقل لهنا. النقيب انقل لهنا. النقيب انقل لهنا. اي نعم هو منتظرك. اي نعم هو منتظرك. احنا كنا متوقعيك. احنا كنا متوقعيك. متوقعيك. متوقعينك. متوقعيك. متوقعينك. متوقعيها. متوقعيهم. متوقعينكم. متوقعيها. متوقعيهم. متوقعينكم. احنا كنا متوقعيك. احنا كنا متوقعيك. تفضل ادخل. تفضل ادخل. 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 تفضل. تفضل. تفضل استريح. تفضل استريح. تفضل ادخل. تفضل ادخل. جنابك النقيب موفق؟ نعم سيدي. شلونها كتيبة الهندسة الثانية؟ والله الحمد لله زينة، والآمر يسلم عليك. الله يسلمك. أنا صار لي زمان ما رايح هناك. بس الضباط هناك كلهم يذكروك. شلون الشغل هنا؟ يعجبك؟ نعم هواية. يعجبك بقد الكتيبة الثانية؟ اي نعم، وخاصة هسه صار عندي أصدقاء هنا. شوف ترى أريدك تعرف أني همينة صديقك. أشكرك هواية، أنا ممنون للمساعدة اللي قدمتها إلي. وشوف ترى هذا مكتبي مثل مكتبك، يمتى ما تحب بس تعال هنا.